يلا بسم الله، اليوم مسويين لك مفاجآت ما راح تتخيلينها، تنصدمين منها يا زينة. شوف تضحك تضحك، اليوم مسوي لها مفاجآت. هلا هلا، الحمد على السلامة، ما شاء الله ما شاء الله، بسم الله بسم الله بسم الله. هلا هلا. أنا حاليا وصلت على سوريا، وصلت على المزرعة اللي موجودة فيها إلي واللي منتظرة فيها مفاجأة. قايل لي عبد الرحمن في مفاجأة بس مش قايل لها شو. فهلا نتوجه لعندها ونفاجئها ونشوف ردة فعلها. وش توقعت الحين؟ وش وصل توقعك؟ قطة حقيقية خلاص. حقيقية؟ كيف عرفتي؟ أحد مغششك؟ أمانة أمانة أحد مغششك؟ ما في غير أنا وهو. إيه بس كيف عرفتي؟ الحين أنت أقول لك وش تتوقعي؟ الحين على طول عرفتي التوقع؟ أكيد أحد مغششك، اعترفي مين مغشش؟ والله العظيم لا. مين؟ اختار بسرعة، اعترفي هذا اللي مغششك؟ مايسترو. ايوه مايسترو. كيفك يا حياتي؟ مش انت بالفيديو تبعك قلت انه بدك تصيري مشهورة وغنية مثل مايسترو؟ طب ما جيت لعندك انا شخصيا هلا. الحمد لله على سلامتك. توقعت ولا لا؟ قلبها قلبها، انت مستوعب ولا لا؟ بسم الله عليك، شو يا حلوة؟ انت قلتي بصير اغنى من مايسترو. لا بصير غنية وبصير الباقيين مثله. أيوة. تصير غنية وتساعد الفقراء على حسب، يمكن. منو مايسترو؟ قلتي ايش عنده؟ عنده شوكولاتة. طب معقول يجي المايسترو لعندك مش جايب لك شوكولاتة المايسترو معه؟ جايب لك معي كثير اشياء طيبة، يعني بالسيارة بجيب لك اياهم انا لهون. ليش غلبت حالك؟ يا حبيبة قلبي انت، هيدي بس هيك هدية بسيطة لك، الحمد لله على سلامتي. ما حدا يحكي معي انا. اوعى، شو رأيك؟ ليش غلبت حالك؟ يا حبيبة قلبي انت، هيدي بس هيك هدية بسيطة لك، الحمد لله على سلامتي. الله يسلمك. يا حبيبتي انت. ليه عرفته خلاص؟ عرفتي خلاص؟ شو هو؟ iPad. iPad.